بيبدأ الفيلم بصوفي بنت صغيرة عايشة في دار أيتام، وكانت دايما تقفل شبابيكها قبل النوم لأنها كانت بتخاف لا تجيلها الساحرة الشريرة اللي دايما بتقرأ عنها في الكتب. وفي يوم من الأيام وهي بتقرأ في كتاب سمعت صوت ودوشة، وبتطلع بتلاقي قطط بتجري، وجت عينيها بعين راجل ضخم جدا وهو كمان بيشوفها، فبتجري صوفي من كتر الخوف على سريرها واستخبت بالبطانية، وهو جاء وراها وفتح الشباك واخدها بالبطانية كلها على بعضها كده معاه، وفضل يستخبى من الناس ونط من جبل لجبل لغاية ما مشي من المدينة خالص، واخدها جوه الكهف اللي عايش فيه وعلقها بالبطانية جوه شجرة، وهي حاولت بعد كده تنزل من الشجرة عشان تهرب، لكنه مسكها وقال لها مش هتقدري تهربي إلا لو عندك جناح، وقال لها إنه عايز ياكل وجعان جدا دلوقتي، وبطلي إزعاج عشان أقدر أعمل أكلي. صوفي اترعبت منه وهو بيقفل الشباك، وقعت جوه الطاسة اللي كان ماسكها وسط الأكل وهو عمال يقطعه، وقال لها ما تخافيش مني وهو بيضحك عليها وبيقول لها أنا مش هاكلك، أنا نباتي ومش هعملك زي العمالقة الشريرة اللي معايا دي، أنا مش زيهم. وقال لها احكي لي عن حياتك، فحكت له انها يتيمة الاب والام وما عندهاش حد خالص، وانت اخدتني من دار الايتام. ولما سمع كده زعل عشانها جدا وتأسف لها لانه ما كانش يعرف القصة دي. فصوفي قالت له لما انت طيب كده خطفتيني ليه؟ فقال لها ان انا اضطريت ان انا اخطفك لانك انت شفتيني، واحنا في قانوننا محدش يعرف من البشر اننا عايشين في الارض معاكم. فقالت له انها تهرب من هنا، فالعملاق مسكها وقال لها خلي بالك اوعي ان انت تحاولي تهربي، لان بقية العمالقة لو عرفوا ان انت هتهربي من هنا هيعملوا منك باربيكيو. بعد كده بيحطها في مكان عالي جدا عشان ما تقدرش تهرب، وصوفي بتنام من كتر التعب. بعد كده بنعرف ان العملاق ده هو حكيم القرية وصانع احلام، وبيروح لمكان سري عشان يحقق حلم صوفي، والحلم هو ان صوفي تقدر تهرب وتجري وتروح لدار الايتام اللي كانت عايشة فيها. لكن صوفي فعلا بتهرب، وهي في نص الطريق بيقابلها عملاق ويشيلها، وهي بتفضل تنادي على العملاق الحكيم عشان ينقذها، لكنه مش بيقدر ينقذها، والعملاق التاني بياكلها. وفي الوقت ده بتصحى من النوم وبتفضل خايفة، وهنا بنعرف ان هو اللي صنع لها الحلم ده عشان تثق فيه وتسمع كلامه. وشوية وبيدخل عليهم عملاق ضخم جدا وهو بيشتكي وعايز الحكيم يعالجه من رجليه اللي تعباه. وفي الوقت ده العملاق بيشم ريحة بشر وبيفضل يدور عند العملاق الودود، وصوفي لما بتشوفه وهو بيدور بتروح تستخبى جوه خيارة كبيرة شوية، والحكيم العملاق ما بيبقاش عارف ان هي كانت مستخبية جوه الخيارة دي. فالعملاق التاني اخد الخيارة وبياكلها. في الوقت ده كان العملاق الحكيم أخد باله إن صوفي جوه الخيارة وحاول يشدها عشان يخليه يطلع الخيارة من بقه، قال له إن أنت مش نباتي وما بتحبش الأكل ده، سيب الخيار ده لأن أنا اللي باكلها. راح سايبها له وقال له أنت كزم وعار على العمالقة، وطلع من المكان. الحكيم أخد الخيارة وصوفي طلعت منها. في الوقت ده بيشوف ملابسها وهي مش نظيفة، فمدلها ايديه عشان يساعدها، وحست إنه بيبصلها بكل طيبة وحب. وبعدها أخدها للمعمل عشان ينظفها، وقربها للنار عشان ينشفها، وجاب لها صندوق فيه هدوم صغيرة ولبسها لها، وفرش لها مكان جوه شجرة عشان تنام فيه. ولما شافها باللبس والجاكيت اللي هي كانت لابساه بصلها وهو متأثر جدا، واضح ان الجاكيت ده كان فيه حكاية وراه، وبيدخلها في الشجرة. ولما بتعرف انه رايح يصطاد الأحلام طلبت منه انها تروح معاه، لكنه بيرفض، لكن بتفضل تتحايل عليه، وفي الآخر بيوافق انه ياخدها معاه. وفي طريقهم بيكونوا العمالقة كلهم نايمين، لكن فيهم واحد بيصحى وبيمسكه من رجله، وصوفي بتجري من غير ما حد يشوفها، بتستخبى جوه عربية وبتشوفهم وهم ماسكينه وعمالين يلقفوا لبعض. السما ابتدت تغيم والمطرة نزلت، وكل العمالقة بقوا يجروا يستخبوا لأنهم بيكرهوا المية جدا. بعد كده العملاق بياخد البنت وبيمشي، وبتناديه وبيقول لها ناديني بالعملاق الودود. وبعد كده بيروحوا المكان اسمه قرية الأحلام. العملاق بيفضل يصطاد فيه أحلام، وبيصطاد حلم منور وشكله جميل جدا، وبيطلب من صوفي إنها تروح تصطاد حلم هي كمان. بتجري ورا أحلام منورة
لحد ما بتقدر تمسك واحد وبتروح توديه للعملاق، والعملاق بياخده ويحطه في برطمان. بعد كده بيروحوا لعالم البشر عشان يوزعوا الأحلام دي، وبيروحوا عند ولد نايم والعملاق بيديله حلم جميل جدا. وبتسأله صوفي عن البطانية بتاعتها، فقال لها انه بيحسبها انها معاها، لكن قالت له دي اكيد وقعت واحنا جايين على هنا. العملاق الودود بياخدها يرجعها لدار الايتام، وحكى لها قصة الجاكيت الأحمر ده إنه أصلا كان بتاع ولد العمالقة اكتشفوه فأكلوه، وعشان أنا مرجعتوش لمكانه عشان كده أنا عايزة أسيبك هنا عشان ممكن العمالقة تاكلك، لكنها بتبقى عايزة تروح معاه ومش بتبقى خايفة ومش هاممها حاجة. لكن العملاق بيرفض إن هي تمشي معاه وبتفضل في دار الأيتام، لكن بتفضل تتكلم معاه وبتقوله إنه أكيد أنت سامعني دلوقتي، أنت بتسمع كل حاجة. ولأنها بتبقى عارفة إن هو سامعها فبتقوله تعالى أرجوك تيجي وإحنا ممكن نلاقي طريقة نقضي بيها على العمالقة دول. بعد كده البنت بتروح للبلكونة وبترمي نفسها، لكن في الوقت ده بيكون العملاق الودود واقف تحت البلكونة وأنقذها قبل ما تقع، وصوفي بتقدر تقنعه إنه ياخدها معاه، وبيروحوا لجزيرة العمالقة. وأول ما بيحسوا بيهم العمالقة بيروح يخبيها جوه شجرة، وبيقتحم المكان عليه وبيقولون إنك عندك بشر هنا طلعوا حالا. فحاول يطردهم لكنه ما قدرش عليهم، وواحد فيهم شممهم بطانية صوفي عشان يوصلوا لها. بعد ما قدر انه يطردهم من المكان رجع وهو زعلان جدا على الأحلام اللي دمروها كلها، اللي قعد طول عمره يجمعهم. وصوفي عشان تطيب بخاطره قالت له ان انت اطيب حد واحسن حاجة قابلتها في حياتي، وبيفرح بكلامها جدا. صوفي بتقوله انها عندها خطة عشان تخلص من العمالقة دول، فقال لها ايه هي؟ قالت له ان احنا نروح للملكة ونطلب منها انها تساعدنا، واكيد هتساعدنا لكننا لازم نخوفها منهم الاول. فبدأ انه يصنع لها حلم مرعب عشان الملكة تشوفه وتبقى خايفة منهم. والحلم هو عبارة ان ال9 عمالقة دول يهجموا على المدينة وياكلوا كل الاطفال اللي هيقابلوها، وهو حط نفسه جوه الحلم وصوفي كمان على ان هما اللي هيدافعوا عن الاطفال جوه الحلم. وراحوا عند شباك الملكة، رمى الحلم عند الملكة ودخل في بقها. ولما صحت الملكة قامت مفزوعة جدا ونادت على المساعدة بتاعتها، وقالت لها انها حلمت بحلم فظيع ومرعب، وقامت بسرعة تشوف الشباك لأنها في الحلم شافت بنت واقفة على الشباك. ولما فتحت الشباك لقيت نفس البنت اللي حلمت بيها، وخافت ان الحلم كده يتحقق. وسألت صوفي هو فعلا العملاق هو اللي حطك هنا؟ صوفي بتقول لها ايوه، وده صديق ليا ومستعد يخدمك، وبتخليها توعدها ان محدش يأذيه. وبتوافق الملكة وبتنادي صوفي على العملاق، فبيطلع والحرس بيحاصروه عشان حاسين بخطر عليهم، لكن بتأمرهم الملكة انهم يسيبوه. وبيقرب العملاق وبينحني للملكة وبيقول لها انه جاي هنا عشان يساعدهم على الخطة بتاعته. وبيدخل القصر وبيلاقيهم عاملين له مكان مخصوص ليه، وبيحب العملاق الاكل بتاع البشر. وبعدها بيوصل قادة الجيش وبتأمرهم الملكة انهم يقضوا على العمالقة، وبتأمرهم الملكة انهم يبتدوا بالهجوم وتنفيذ الخطة. وبيروحوا كلهم ورا العملاق الطيب، والعملاق الودود بيصنع كوابيس للعمالقة. ولما بيجي الوقت اللي هو المفروض ينفخ فيه الكوابيس بتاعته بيلاقي نفسه انه نسى البوق السحري معاه من المدينة. فصوفي بتاخد بنفسها البرطمانات وبتروح تفضيهم في عقولهم، لكن اكبر عملاق فيهم بيصحى في اخر لحظة وبيشوف صوفي وبيمسك الكابوس اللي كانت هتدخله في عقله وبيدمره. وقبل ما يهجم على صوفي بيمسكوا العملاق الودود وبيحمي صوفي وبيدافع عنها، فبيمسكوا العملاق عشان يقتله، لكن بيكون اتدخل الجيش بالمروحيات وبيمسكوهم كلهم وبياخدوهم يحطوهم في جزيرة معزولة عشان ما يعرفوش يهربوا منها، وبيدوهم بذور خيار عملاقة عشان يزرعوها وياكلوا منها. وبترجع صوفي تعيش في لندن في قصر الملكة، وبتصحى صوفي من النوم وبتكون حلمت BFG وان هي بتقدر تكلمه لانها بتبقى متأكدة انه سامعها، وفعلا بيكون سامعها وبيبتسم من كلام صوفي. وبكده بيخلص ملخص فيلم النهاردة، استنونا في ملخص جديد. سلام.